Бакарди, танцы в моей кровати. Не говори, мне хватит, снимай свое платье. راني خطيت وانا في الجو كثير زعما تيجي الصغار. انا اليوم بديت الفاني، يعني الفاني ياكل فلاور يزيد لي يعرف Affirmative. باش تلعب بها، ما نعرفوش الكومبو، مثلا ما نعرفوش نشرولها، Sir, وش what's your تسحقها، command? وشكون لي كونتروليها، وش هو البنت تسحقها، والإمبلان بزاف صوالح. المهم فاني خوتي تسحقها ريتريبيوشن. Affirmative. ريتريبيوشن هادي ريتريبيوشن هادي ريتريبيوشن تسحقها تفارمي تفارمي بالخط، يعني تدي فور اكزامبل تدي Sir, بلوبة what's your command? والبلاير زعما ديرهم يلعبو مع فاني War is يتلاقوا مع not a فاني game. يلعبو معاها، يشوفو يعرف يلعب وكل ميدو واحد باقي، فهمتو ينقصو يسحقها بزاف فاني بلا بلوبات ما عنده ما Sir, قادر what's your command? يعاونه هو هاديك يعاونه باش يدير باش ميديرولهاش انفيد، يدوله الباقة تاعو. War is not a كاينة game. حاجة أخرى، إلا داو الباف الفاني ولا داو لك انت الباف، مذابيك الأديسي يخليلك الراد، Affirmative. تعاون روحك بيه، يعطيك سام هيلب باش تقدر تدخل تيم فايت، وإنيمي تيم يمشي له، باسكو أديسي قادر يقعد War الراد، is not a قادر game. يقعد بلاصة يصبر. anyway تديها بالبلو باف هنايا، تديها Affirmative. تمتم، تروح هنايا Sir, تروح what's your command? تبقى زوج يدو في تبقى كيما فور اكزامبل، تبقى هنا تبقى زوج Affirmative. وانت يقولوا راك جاي هنا، هما مش يشوفوك، انت راك جاي هنا، War is راك not جاي a هنا، game. غادي تروح هنايا قادر هنا تدي دبل كيل. Blood. Double kill. انا ما نعرفش نلعب بها بزاف، كنت تفوت تحط راسك تتعلم بها، انا ما نعرفش بزاف. المهم كاينه هادي عرفتي يديرو هادي برو بزاف، يروحو يجو هنايا يلقو هاد الزوج يدو Sir, what's your في command? الكراب هنايا، يدخلو عليهم يديرو دابل كيل. وحاجة تانية باغي نفهمها لك، فاني تخدم بالإنرجي شنو هادو الإنرجي الصفر، هادي الخط الصفر، Affirmative. الخط الصفر اللي تحت، يعني كل ما يكون عندها الخط عامر بريس، كل ما تقد تافونسي في الجيم، يعني في التيم War is فايت، not a game. يعني كون فاهم. بوت ديرو نورمال بوت Sir, نورمال بوت. what's your command? شوفوا خوتي غادي نضيع الانرجي تاعي، نضيعها، هاني نضيع في الانرجي، بصح كون ندير كون ندخل في التيم فايت الانرجي تاعي ما تنقصش. علاش؟ كون فهمكم علاش نديرو دامج بوت. دامج Affirmative. بوت شوفوا خوتي، شوفوا غادي نفوت عليه خطره، شوفوا واش غادي يتمرك، غادي تمركا فوق هاد العلام، هاو هاد العلام الصفر، هاد العلام الصفر يعاونك يرد لك الانرجي تاعك War يردهم is لك. not a game. كل ما تماركيه، كل ما تقعد المارك فوقه، كل ما ترد الانرجي تاعك. تماركيه خطره، تعاود تماركيه زوج، تعاود تماركيه خطره، تعاود تماركيه زوج. شوفوا خوتي الانرجي كاع ماش تكمل. Affirmative. راني ليفل 5 هذاك، انا نورمال كيما كاع لي بلاير.
نرد الانرجي نورمال. ها و بين زعما نقول لك حاجة، War is ما not a game. تستعملش فيرست سكيل Affirmative. باطل. إذا قديره مع الكابلي يزيدك الدمج، Executed. يزيدك الدمج. كون فاهمك، غادي نفهمك. وشوف هنايا غادي نديرو Sir, دامج what's your بوت. command? دامج بوت. شوفو خوتي وين راه الدامج. فيزيك اتاك هنا توتال دامج. War is شوفو not a توتال game. دامج شحال؟ 596. 596 تنقلوه. Sir, what's your command? نديرو دامج بوت. شوفو خوتي 596 699 ماشي كيف خوتي، باسكو الكابل يزيدك دامج بزاف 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 بزاف. خوتي عندكم راني بلا انرجي، زعما قادر نجيب دابل كيل بلا لينيرجي. لا مارك هي كلش. نروحو دروك War is not a game. نروحو نجيبو الباف. نجيبو الباف نكملو. Affirmative. نجيبو الباف. Sir, الاد what's your تعرفاني command? كاين بزاف اللي قالولي بلي الاد ديرها، وكاين بزاف اللي غلطو. الاد ديرها ديرها هي الاولى كي تدخل تيم War فايت. is not a game. هي لا، هي كونجو. شوفو ديرو نورمال بوت هنا، نورمال بوت هنا، Sir, what's your نورمال command? بوت هنا، نورمال بوت هنا. هذا البوت هنايا، هذا كان في وسط هادو. غنضيعو له هذا الدامج. War is not a game. نديرو هذا كان في وسط شغل خرج عليا. وانا راني ندير في الكابليات، Like راني ندير في الكابليات. لا victory. غلطت. راني ندير في الكابليات، وهذا راه كنقولو جبد عليا. قادر هادو نكمل معاهم بالخا، نكتب هادو بالخا. Victory. يعني هذا الالت تعاونك الواحد اللي يكون هارب لك لو ايش بي، تعاونك بالبزاف. Sir, what's your command? Legendary double kill. تعاونك بالبزاف، Triple kill. تعاونك بالبزاف باش تهيتي تقتل قادر اديسي، ولا كي تقتل اديسي ولا الميج ولا صاي دروك تيم فايت راه عليك انت. War is not a game. مكانش لي كونتريك بزاف. فايتر قادر فايتر انت تقول له بالخير. اني كاينه حفصه تاني داكشي تولي برو. Sir, what's your command? لي برو يديروها بزاف، نوريها لكم. شوفوا خوتي يدي، شوفوا يدي. Legendary triple يعني kill. درت الكابل هنا. شوفوا يدي تاني نتمشى بيها وراني دايرها، Sir, وراني what's your دايرها command? هنا. قادر تقولوا لي زعما كي يشوفونا وحدين رانا زعما ندير هكا، يفحتولي زعما يهربولي. War لا is not a شوف، game. قادر ديرها في غفلة، Legendary بخر triple kill. بلا ما وكو كاع يهرب لك. نقولوا كاع يهرب لك واحد هرب لك هنا. لا ماشي دامج. ندير مضبوط مضبوط. War is not a game. يقولوا لي هذا كان معاهم وهرب لنا. نشوف الباب. لازم خوتي تكونوا تفهموني يا باسكو خطرتي الاولى ندير هادي كيما هاك. انا باغي نعاون مساكين، كاين بزاف اللي ميعرفوش يلعبو، انا باغي نفهموهم.
نفهمهم بفاني زعما هي الواعرة ونبداو في السهل. War is not a game. كاين الواعرين وكاين ميديوم وكاين سهل. شوفوا يا خوتي شوفوا هنا شوف شوف قاعدة دير Legendary. Victory. سهلة بالبسيط. هي هادي نقولك وانت ديرها كي يكون عندك الدمج بزاف، يعني تكون انت فايتهم في الليفل كيما دروك انا اللي فايت ليلى Affirmative. في الليفل، ويكون عندك الدمج بزاف، يعني الطونك مي قد يحبسك وفايتر مي قد يحبسك، انت فايتهم قاع يضربوك بليسكين ما يأثرش فيك. Sir, what's your command? تاني نجو عند الريتيبيوشن قادر نفهمك. Legendary. هذا Triple فحت kill. هذا فحت نضربه بريتيبيوشن Affirmative. باش نقادر نلحقه، يكون يتمشى نلحقه. anyway نروحو للبويل. البويل قاع لي يلعبو فاني يشرو هذا هو هذا بلو اسمو بلود دارس مش عارف اكس مش عارف. Sir, يشرو what's your هذا command? علاش باش نفهمكم. غير روح دمرها ناقص دمرها ناقص. War is وهنايا not a راني game. في التيم فايت، يعني دارو قال لي لي سكيل فرانكو جبدني دار لي سي تاعه دروك انايا راني في التيم فايت. شوفوا خوتي شوفوا غاية شوفوا Legendary. Maniac. شوفوا لايف ستيل تاعي War طلعت is بكا. not a game. نجو ايتم الزواج. انا ايتم الزواج بالنسبه لي نشري دا. علاه نشري دا؟ الاولى يعطيك الدم Sir, ويعطيك what's your الكول داون command? ويعطيك فيزيك اتاك يعطيك 15، يعني كي يكون دمي ناقص هاو اكتيف Affirmative. هذاك تأكتيفي هذيك War is not a game. تأكتيفي هذاك هذا الجناح هذا الجناح يكون دمك تحت 50% يزيدك 40%. شاف ايه كي يكون دمك تحت 40% يزيدك 30% لايف ستيل. تخيل هذه Affirmative. في التيم فايت 30% لايف ستيل متموج فيها قاع متموج، يعني متموج فيها قاع متموج. Sir, what's your command? تبقى بقضية لي كابل ومنا اللي تتفرج لي برو، باسكو انا ماشي برو باش نعلمك كي دير لي كابل فهمك. انا تعلمت لي كابل تعلمت كابل كيما هذا في نوريها، تعلمت هذا تعلمت كي نولي العكس، تعلمت كي نجي ديريكت ندير باك. القضية لي كابل انا ننصحك تتفرج لي برو. نولي للبويل. البويل انا نشري صحيح هذا قاع نشروه هذا قاع تعرفوه. نشروه انا War دروك is not a game. نشري هذا قطعات نشري هذا. علاه نشري هذا كون فهمك. Sir, ايماجيني ترك what's في your التيم command? فايت ودمك ناقص وبغي تهرب، وإلا تهرب زعما إلا تهرب Affirmative. anyway. هذا عندك الدم هذا كي ينقص دبي كي ينقص War يعطيني is شي. not a game. هذا الشيء قادر يعاوني باش نفحص، قادر يعاوني باش ندي بينطاو نجيب سافج ولا ندي مينياك ولا نعاون تيم فايت ولا نقتل سيبورت ولا نقتل ادي سي ولا مهم باش Sir, التيم what's your تاعي command? قد افونسي قد يبوش. anyway اش بغيت نقولكم، هذا يعطيك War is 60% not a game.
بليس 60 فيزيك اتاك و30 30 ماجيك ديفنس و5% لايف ستيل. ايماجيني عندك دا لايف ستيل ودا لايف ستيل ودا لايف ستيل، غادي كي تدخل في التيم فايت مليحة بالبزاف كاع بالبزاف. نروحو صح نديرو جولد ها هو Sir, what's your الجولد command? بالبزاف. دروب شنو نشوف انا بالنسبه لي كاع لي برو يقولوا لي يليق فاني ما عندهاش دم بزاف ويليق لها طونكي روحها يطونكي روحه الا كان بادي عاد جديد في الجيم، يعني ما يعرفش يلعب ما يعرفش كيما نقول حنا يخدم بلي كابل بزاف، يخدم بشويه. سي فري طونكي روحه منا باش يجيب دبل كيل ولا تريبل كيل ويفحت، باسكو صحيح فيت تفيد هادي تفيد مادي نقولولها تفيد. دروك يليق صحيح دروك هو يكاري اني واي. ولي برو انا شفت لي برو يشرو السيف الاخضر ويشرو هذا، ميم كنت تشوف Affirmative. برو بويل تلقاه كيما هاك. سو كاين بزاف لي يلعبو بيه دامج، باسكو الدامج انت تقدر تلعب بيه مكانش هذا قادر تلعب بيه دامج. وكاين بويل تاني واحد اخر انا تقلع السيف الاخضر خليها شيء امورتال Sir, تعاونك what's your كي تكون في command? التيم فايت، زعما دخلت التيم فايت ومت، قادر التيم تاعك الطونك ولا يلحق بيك، War is قادر not a يسلفك، game. قادر الفان، قادر فايتر يسلفك، قادر السيبورت يسلفك كيما انجيلا ديرلك هذاك الشيلد عليك تزيدك موفمون سبيد قد تهرب. وكاين كل واحد ولعبة تاعو، Sir, زعما انت what's your نصيحة command? مني ليك انه تتفرج لي برو هما اللي يوروك كيدير لي كابل وكيدير. دروك نروحو نشوفو لي كونتر فاني، يعني كي يكونوا مبيكين هذاك الهيرو، زعما لا كنت في كلاسيك زعما لا غالب، بصح اذا كنت في الرانك وبيك وهذا الهيرو بيك هيرو ما تديش فاني، ولا كنت زعما برو قادر تخير فاني باسكو انت تعرف تلعب بيها، ما كنتش مفهم واحد يعرف يلعب. anyway let's see. كوتين نشوفو الهيرو اللي كونترول فاني، يعني يغبنو فاني في الجيم بلاي، ما يخلوهاش تلعب وصامتين بزاف زعما ما تصعب على اللعب على فاني. كاين لوليتا. لوليتا من بين لي طونك اللي يغبنو فاني حد الان، زعما حد الدروك كاين لوليتا يغبنو فاني، كاين لي طونك اللي يغبنو فاني، بصح لوليتا تغبنها غاية زعما تكونتريها غاية. علاش؟ باسكو كون نوريكم. لوليتا عندها في السكيل الزاوجة تاعها عندها شيلد، هذا الشيلد كي تاكتيفيه يقلع اي حاجة جاية عندها، وفاني اللي تقيس الكاب، يعني الكاب نتاعها ما يديرش دامج، بصح اللي تفي تقيس الكاب للحيط باش تقد افونسي. anyway هي تكونتريها تقلع عليها هذاك الكاب، ما ينقراش كاع ما ينقراش، وتماك فاني تكون ضيعت بزاف تاع الانرجي، سيرتو لا دارت 2 خطرات ولا 3 راها ضيعت بزاف تاع الانرجي. و اومانطو يعطيه لوليتا يعطيها الدامج باش ترد هذاك الدامج. وقادر كي تكمل لك الانرجي تستونيك بهذا، و تستونيك والادي سي يكون تما كتلك، يعني ديجا الانرجي كملت لك ما عندكش باش تهرب، يعني صاي قعدت. لي كونتري فاني زاوج كاين شو عليه، شو عنده في السيسي في السكيل الاول، يعني كي يضربك على الارض يدير جيمب اب ويلحقك بالالت. كون شوفوا الالت تاعه دروك. وشو عنده هايك دامج ماغري يديروا له نيرف دو اليامات، مش عارف عليه ماغري كان شو كان هو بيست فايتر. الالت تاعه تاني يدير دامج
فاني ما تنجمش مع الاولى، تكون شويه، تكون ضعيفه ويك. سو هو يدير لها الدمج يغبنها. كاين تاني واحد اخر كون نشوفو دروك في الطونك. كاين اللي تكرها فاني بزاف، كاين خوفرا. خوفرا تكرها فاني الى ابعد الحدود. ما تقبليش كاع، ما تبغيش كاع، ما تقبلهاش. بيكوز سكيل الزوجة تاعها كي تكون في لايف سما، كي تكون طايرة، اي ما يخليهاش دير لي سكيل تاعها كي شغل ستون. ما يخليهاش يعني سكيل تاعها لي كال ما تبقاش ديرهم، تقعد كي شغل بلا فايدة، يوزلس. ويغبنها بزاف، يغبنها بزاف. وتما كي يكون الميج ديال قراعة. وكاين الالت تاعها، الالت تاعها يسطونيها، والسكيل الاول تاني تاعها يسطونيها. يغبنها بزاف بزاف. وكاين كون نروحو تاني لواحد اخر. شكون نيكست وان؟ بالنسبة لي انا اكي يغبنها بالالت تاعه، يغبنها سيرتو كي تكون دايرة كابل، يغبنها بزاف. مش عارف اذا كان لي برو جيهم ايزي، انا يغبني. نروحو دروك another one، وهو I think جورج. لا نوت جورج، جورج كون ولوله. فلي فايتر مكان زعما لي يغبنها ابار سيلفانا بالك في الارت تاعها تغبنها. بصح ما على باليش باش يصير، باسكو الارت تاعها فاني تقدر لي كاول وقادر تقتلها. نروحو دروك اساسا. I think اساسا دروك، باسكو درنا طونك درنا فايتر. I think اساسا مكاش قال لي يغبنها في الفايت، في الفايتر مكانش. دي او يس يس. هذا الهيرو يغبنها باسكو عنده في الارت تاعه يقلع السيسي، يقلع الكابليات، يقلع كلش. يغبنها بزاف. يغبنها ما يخليهاش تلعب. في الدروك نروحو فايتر طونك. ايه جورك يغبنها باسكو، جورك يغبنها باسكو بالحيطة تاعه يقدر يبلع على الطريق، ما تقدش دير لي كابلي تاعها. هي مسكينة تولي يوزلس، ما تقد دير والو. كاين بزاف لي برو فاني يجيهم هداك الحيط قاطو. يجيهم الحيط جيفت. anyway فلي اساسا كاين لي يغبنو فاني، لي يغبنو فاني بالنسبة لي انا. كاين ناتاليا. علاش ناتاليا؟ ناتاليا اللي عندها السايلنس بعد الريورك اللي داروه لها، عندها السايلنس بزاف، عندها هايك دامج. وكاين هالكارت اللي نكرهو قاع لي بلاير يكرهوه. عندها السايلنس ويظلمها ما يتقدش تشوف التيم ولا الانمي تيم. anyway كاين تاني هو نيكست جوشن تاني قادر يكشها بكومبو واحد يقتلها. جوشن كو يكشها بكومبو واحد يقتلها. بصح اذا كان يعرف يلعب ما يقدش. he can't. you can't bro. can't. صابر في التيم فايت كو يدير لها فوكس يغبنها، باسكو الالت تاعه دير لها جيم اب وتولي يوزلس، والادي سي تما يشبع فيها شبع. قاطو. تما سيرتو اللي كانوا في التيم فايت وكانوا لزوج زعما فارمين وزعما فايدين، زعما مفارمين عندهم ستيب وشيرين قاع صوالح. زعما صابر يغبنها، وسيرتو في التيم فايت. سولو بالك، بصح في التيم فايت يصير يغبنها. وين نروحو دروك؟ نروحو للميج. الميج اللي يغبنو فاني ما كانش بزاف، يعني ما كانش بزاف. ما تقدش زعما فاني تهرب عندها عصا تاع اللي تهرب بيها. في الميج كاين بالك نانا اي ثينك نانا تغبنها باسكو عندها هذاك القطة تقيسه، وعندها الالت تاعها تقيس الاخر. تاني كاين ايدورا باسكو عندها ستان، عندها الدامج.
شكون تاني؟ لونوكس تاني عندها الات تاعها متبقاش الدمج ما يكشهاش، ودير الات تعاود اكتيفيها دير الدمج. تاني اللي يبغوها كاع اي ثينك يبغوها كاغورا تغبنها تاني. تغبن فاني تغبنها لازم يغبنوا بعضياتهم. That's all I think. في الماركسمان كاين واحد يغبنها وهو موسكوف كي توصل للحيط قادر يعطيها بالصوت يسطونيها 2 سكند. غبينا بزاف 2 سكند مع اتاك سبيد تاع موسكوف ريب فاني جود باي. يغبنها بزاف وديجا تكون الباف تاعها ديته والباف تاعها ما يخدمش يعاود ينوض اي زاي تكون راحت في الخسارة وما تبقاش زعما تفارمي غاير. مكانش زعما في الاديسي اللي يغبنها بزاف ما كانش. لكن برو يعرف يلعب مكانش اللي يغبنها في ماكس مان. دروك نروحو للسيبورت. لوليتا هدرنا عليها. ديس هذا طويري كروكي تاني. ديجي يغبنها باسكو عنده السكند سكيل يسطوني يثبتها ويجبدها يسطونيها. وعندها الارت وعندها هذاك البوم هذاك. وكاجا لكو تعاد جديد يغبنك باسكو عندها الارت تاعه يجيب داك التيم فايت. هذا هو كاع اي ثينك كاع الهيرو اللي يغبنوا فاني ولي كونترو فاني. الاخرين ايزي كيل ما يغبنوهاش. كاين فرانكو شويه بالالت يغبنها شويه يغبنها. خوتي كاين الباج تاعي غادي نحطها في اللينك. ماذا بكم تعاونوني باش ما نكون انا جزائري اللي نحط هاد الصوالح نكون نفهم. شرف لينا. وعاونوا خوكم ونتمنى تحطوا في لي كومونتير لي هيرو واحد اخرين وانا نحطهم ونشرح كاع بالتفصيل عليهم. نشرح الباسيف كل شيء ليهم. البويل كي دير تلعب كي دير تخرج من التيم فايت كي دير وانت تدخل تيم فايت. انا فاني ناقص فيها هذا اللي نعرف عليها. لكن حاجه جديده حطها هنا في الكومونتير. and peace وصحة سحوركم وتهلوا لي في الشان اليوتيوب. goodbye. Work hard to dance in my clothes. You do what in your friends. Still knows where you're watching.